هي فكره مشتركه بين سامسونج واللي بارتنير نتاعها. دونك علاش ان فيستيفال دو بلوز؟ باسكو في تونس موجودين دي فيستيفال انواع ولي تيب والجونغ دو ميوزيك الكل. بلوز ما فماش في تونس معناتها ديدي بلوز. اي باسكو سامسونج سي بلو دونك ديجا ليدي كانت بلوز باي بلو، لو بلوز بار لي بلو، وحبينا نعملوا في سيدي بورسعيد خاطر سيدي بورسعيد سي بلو. واحنا اوني بارتنير مع نجمة الزهرة لو بالي دو بارون ديرلونجي. دونك جات التكوين هذا الكل باش جا سو فيستيفال سامسونج بلوز فيستيفال. فكرة مشتركة بين العباد الكل. دايور سامسونج بلوز فيستيفال ماهوش موجود كان في تونس، موجود زاد في الامريك لاتين، تو عنده بريسك 10 ولا 7 يخدم. دونك مي لينيسياتيف باش نجيبوه في مينا في الافريك في تونس بالذات سيتي نوتر ايدي. Première édition, c'était un succès fou. D'ailleurs, هي اللي خلتنا نزيد نمشيو pour la deuxième édition. A priori, le festival مازال بي-annuel. إن شاء الله بارتي من العام الجاي تولي une rencontre annuelle كل عام. ماجوريتي فما توانسة يحبوا البلوز ويجيو لابسين حتى لبس بلوز، مثلا جاي باش يسمع بلوز، باش يشرح البلوز، باش يعمل جو على البلوز. دونك والفestival هذا ديما نعملوه مع lancement de notre flagship. وقتها c'était le S9. السنة ça va coïncider avec le lancement du S20 de la série S20 الكل. بون احنا نحب نقول اللي الفestival نتاعنا سي ان فيستيفال كولتوريل 100% à but non lucratif. احنا كشركة فاعلة في البلاد هذه حطينا الكولتوريل ça fait 4 ou 5 ans qu'on a misé sur le culturel. بدينا مع النجمة الزهرة بان بروجي بيلوت في تونس اللي هو سال ديكوت في تونس، الارشيف ميوزيكال نتاع تونس تلقى فيه من اول غناء مسجل عندنا في تونس دوبي 1902 جو بونس حتى لتوا. دونك هذاك رديناه اكسيسيبل للبوبليك. مي احنا ناخذوا اون كونسيديراسيون بيان سور لاجندا كولتوريل تاع البلاد، و اون بلوس لازمنا نمشيو مع اللونسمون دو نوتر تليفون جديد، سمارت فون جديد هو الاس 20. دونك احنا اول حاجه نمشيو على لاجندا كولتوريل، نشوفوا شنو فما، نبعدوا عليهم لو ماكسيموم. واحنا ديجا ما نعرفش كان في بالك ديجا نو سوم اون فاز دو بريكوموند دو اس 20. بريكوموند توفى لو 5. دونك لو 6 يبدا الفيستيفال اللي هو لا دات دو لونسمون دو سمارت فون جديد. احنا في البلوز سي اون كاتيجوري كومبليمونتير لي زوتر فيستيفال. Voilà. النجمة الزهرة سي ان بارتنير 4 ou 5 ans ملي بدينا معاه. دونك ما تنجمش تعمل فيستيفال كيما هذا خفيف مزيان معناتها لقينا احسن كادر وازين كادر هو باش يكون غادي. فما الروح في الاسباس هذاك الميكس ما بين البالي، ما بين البحر، ما بين سيدي بورسعيد، لي كولور، لو شارم هذاك الكل. دونك مشى البلوز سي اون كومبوزيسيون دو تو سا. تقولي الاسباس صغير سي با فري. الاسباس الباسيو نتاع البالي سي فري صغير، غادي يصيروا دي لونسمون دي بتي ولا دي كونسير صغار. مي احنا الفيستيفال باش يكون في لونسانت اللي برا. دونك بالعكس كبرنا في الفيستيفال. الاديسيون الاولى كنا ما نعرفش كان تعرفوا الاسباس كنا اللوطه دونك على البحر. اسباس دوبل كاباسيتي نتاعو دوبل تاع المره الاديسيون الاولانيه. علاش؟ خاطر بالعكس لقينا العباد عندهم اقبال كبير برشا على البلوز، على الموسيقى هذه. دونك حتى احنا ما on n'attendait pas ça lors de la première édition. Donc du coup كل شيء ضرب فوا دو. دونك حتى الاسباس والاورغانيزاسيون لاميناجمون كل شيء فوا دو. وهاك علاش السنه تلقى دي تيت دافيش كل 5 سواري كلهم دي تيت دافيش كلهم من امريكا، كلهم عباد شبعانين بلوز معناتها فما اسامي كي تقول بلوز معناتها بيور اي دور. لي بيي سي فري دونك معناتها في المتناول براتيكمون 20 دينار على خاطر الاسباس اكبر وخاطر لقينا توانسه تحب الكاتيجوري هذه، تحب الموسيقى هذه، عباد تحب على البلوز. معناتها تشوف ديجا لي رياكسيون بدينا جوست ابين نخدموا في الكوم تاع الفيستيفال، تشوف لي رياكسيون تاع العباد اونفان فيستيفال 100% بلوز شنو فهمت. دونك سي بور سا دوزيام ايديسيون هذه كيما ريت البروغرام. دونك عندنا 5 سواري. دونك يبدا لو فيستيفال لو 6 يوفى لو 10. دونك عندنا 6 7 8 9 10. لي 5 جروب اللي جايين كلهم دي داتا فيش كما قلت لك، دي جروب صحاح. نبداو نعطيك الاسامي بالضبط. دونك النهار الاولاني عندنا لاكي بيترسون لو سي مارس، ومن بعد ارشي لي هوكر، من بعد لوي مارس سيدني اليس، سيلفيا هوارز لو 9 مارس، ونكملوا بمو روجرز لو 10 مارس. دونك هذوما كلهم عمالقه كما نقولوا احنا في البلوز. دونك جوست سيفياتهم كاريراتهم ما حدها. دونك الفو جوست تابي سو جوجل فوز الي فوار. دونك حتى اللي مش مغروم البلوز ما يعرفش البلوز معناتها تلقاو عباد قبل يجيونا يقولوا معناتها يسمع مش كيما تسمع ايكوتور في كاسك في كهرباء، مش كيما تعيش البلوز. سي اوتر شوز.
البياتري موجوده sur site. سيت تاع نجم الزهرة اللي هو kmam.tn cmam.tn دونك تحالة بيتري موجودين كيف نجموا سور سيت معناتها يمشيو للباغون دي رولونجي في سيدي بوسعيد. احنا لوبجيكتيف تاعنا دونك كولتوريل 100%. دونك المداخيل تاع الفestival الكل باش تمشي البارتي منها لنجم الزهرة ترميم تعرف لو بالي دونك فيه دي ترميم ديما على طول. وفما بارتي اخرى من البياتري باش يمشي للجمعيه التونسيه لعلاج الحروق والجروح واللي نشكروا على راسها سي الدكتور امان الله المسعدي. دونك اللي نحبوا نعاونوا نكونوا عندنا مساهمه معناتها باش فما عباد يبراو ولا تكون سامسونج ساهمت باش يبراو ولا باش يداواو ويتعافاو. نحب زاده نشكر لي بارتنير نتاعنا نتاع ليديسيون هذه اللي هما النجمه الزهره نوت بارتنير ميدياتيك راديو اي اف ام. زاد لاجونس نوتر اجونس كوميونيكاسيون اللي ما غير هي حتى شيء ما يصير دونك واقفه معانا بالكدا تو سكي اكزيكيوسيون اي تو اللي هي لاجونس جي دبليو تي. دونك هذوما الكل نوجه لهم تحيه ومرحبا بكم في ليديسيون تاعنا الجديده دو 6 و 10 مارس لو سامسونج بلوز فيستيفال.